الموسم الثاني راكم تشوفوا مع الضيفه تاعنا مراد اوديه في واشيا، وهذه المره في واش لا كولتور فاد فيكس راه وجد له شويه اسئله باش نشوفوا لا كولتور ايب هوب تاعنا. باش نفكركم مراد اوديه بدا الممارسات الفنيه الاولى تاعه في الراب ومازال راه في الراب، وفاد فيك ممارسات مليحه مازال عندي واحد الالفاظ هكا ما نخلع. فاد فيكس عندك 5 اسئله تطرحهم من مراد اوديه، راك واجد؟ راكم واجدين؟ تو سويت السؤال رقم 1. Ok, c'est parti. Donc, j'ai fait à peu près une petite recherche, d'accord. J'ai fait beaucoup d'interviews à Mourad. Il n'y en a pas beaucoup. Il n'y en a pas beaucoup. C'est rare qu'on a ouais, alors moi je m'applaudis. J'applaudis toute l'équipe de Wecha. C'est rare, je suis à l'aise qui m'a raconté. D'accord, génial. Ok, donc, si tu choufes les points d'intérêt, vraiment. Et غادي نطرح له des questions 5 questions وغادي نبداو بالتدريج فاهم نبداو من السهله ونجيو طالعين. Vu que لطفي دوبل كانون première question, vu que لطفي دوبل كانون هو اللي خلاك تكتب ويطلع انفلونسي ان بو باش تبدا الراب، واش هو الاسم الكامل تاع لطفي دوبل كانون؟ غادي نعطيك 4 تاع لي بروبوزيسيون. اسكو سي لطفي بوكانول، اسكو سي لطفي وهاب، اسكو سي لطفي بالعمري، ولا سي اسكو لطفي حمدان؟ بالعمري وقيلا نيشان. عجبتني تاع لطفي وهاب. بوكانول واه سا سبو قادر يقول لك لا سمو لطفي وهاب. ديما لك خرج كاسيطه سموها لطفي وهاب. تري بيان. السؤال الاول نيشان نفوتو تو سويت في سمحوا لي نفوتو تو سويت لا دوزيام كيسيون. سؤال رقم 2. فوالا دونك شاب خالد عجباتها الخدمه تاع الكوليكتيف اللي راك معاه نايضا. نو انترنت كيد على خاطر نايضا سي نايضا نايضا سي الجماعه اللي عندهم لابو نحيو يوسف وريد بوس. كاين ان انسيان جروب دو راب في وهران اللي الشاب خالد ثاني عجباتها الخدمه تاعهم وفاتوا في اون ايميسيون في التلفازه. يا ترى شكون هو هذا الجروب؟ نعطيك 3 نو. اسكو سي وهران ستريت، اسكو سي ديب فويس، ولا اسكو سي صعالك؟ اوكي هكا زهر على حسب الاسماوات. وهران ستريت، ديب فويس، صعالك او بيف. اعطيني اللي باسكو ما هربوا لي ما عرفتهمش. اعطيني لي نو اعطيني كاش نعطيك والو. وهران ستريت، ديب فويس، ديب فويس. عندك زهرات. قلت بالك فويس ديب فويس. ديب فويس. نبدا على ديب فويس. Alors, Deep Voice, c'est le premier groupe de rap à Oran. Ils ont organisé un premier concert. C'est le premier groupe à avoir surtout fait une scène CCF. قبل ما يولي l'Institut qu'un centre culturel français. C'était en 91 ou en 92. والأعضاء هما دي جي شمسو، قادة كادر اي فريد الياس دي جي دكتورين اللي كان بكري يدير راكا من بعد ولا دي جي. فوالا تو تافين تاعهم هادو فريمون اولد سكول. انا نحكوا على 91 91 قادة في سان فرانسيسكو. قادة اللي معروف دروك بدي جي قادر كاع لي اورغانيزاتور دو سواري. دي جي شمسو اللي راه توجور في الصون توجور في الصون. وفريد اللي توجور لي دي جي اون فرانس فوالا اكتيف وكاع اكزاكتومون واللي نتاعو بزاف دكتورين قريب 40 عام تاع فن. فوالا تحيه لهم كبيره. ونفوتوا دروك السؤال رقم 3. غادي نقول لك فري وفو وانت قول لي اسكو فري وفو سنوب دوغ عنده فيتورينغ مع جمال دبوز؟ فري تاع في لاسيري تاع نسيت كيسموها فين اوكي تاع شو با اللي دارها في وين فوت اسعد لقطه في حياتك؟ في مصر على بالي سي سموه استيريكس اي اوبيليكس ميسيون كليوباترا. produit par réalisé par Alain Chabat. Voilà, la date de sortie de la bande originale du film c'était le 20 août 2002, produit par le label Barclay. C'était le featuring déjà vraiment matériel parce que Alain Chabat a demandé à Jamel Debbouze de faire un featuring. Jamel Debbouze comme il était à fond dans la West Coast, à Los Angeles, demande à Snoop Dogg. Ou Snoop Dogg comme Ouled, c'est des fans de BD, t'as Astérix ou Obélix, avec plaisir. Ah oui, hein. Il a pas demandé de l'argent.
ما جاتش لا c'est je sais pas. لا خدمه رانا نخدموا Mais c'est le deuxième film le plus cher de l'industrie cinématographique française. سي نعرف صاحبي ارقام مسكين وي. برونشي بزاف في هذا البوان. ا مون دوني وقيلا صرا مشي بروبليم بين بروديكتور وسيناريست. قال له باللي حكم السيناريو قال له خصنا نقولوا هذه نقولوا هذه باسكو الفيديو ما يكملش. السيناريست قال له باللي انت هو بروديكتور خص 2 مليون راه يجيب سينو ما يقلعش الفيلم. صحيت يصل الخدمه تاع ها الخدمه جاب 2 مليون خويا وكملوا كان باقي خصهم 2 مليون وقيلا باش يكملوا سينو يقلعوا كالكو سيكونس قال له ما نقلعش. Comme 56 millions d'euros à l'époque. C'est prévu même, anecdote واحدة في الراب, c'est que Joe Star y participait فيه. D'accord. وكان عنده بسودو سموه البسودو تاعه سموه بيب لا بوليس. باسكو ما كاع يكملوا بالايس. داك وي سي فري. اي مين كانوا يعاودوا في السيناريو قلعوا الباساج تاع جو ستار دونك il a juste participé à la bande originale. وثاني انكدوت اخرى سي تما في التورناج تاع هذا الفيلم وين تلاقى مرته. Eh oui, c'est vrai, d'accord, la journaliste Mélissa. انترفيو كنت ضرب حتى كيما هكا كيما هكا سيد برك شايفها برك اسمع انترفيو تما وين داكور راه جايبها مراد وديه ونشوفوا تو سويت سؤال رقم 4. الوغ شفت باللي تيتي واحد لا بيريود كنت تبع بزاف روميو الفيس وي هو اللي هو خو اونجيل يب شاو على المورسو اللي كان يسمعها بزاف روميو الفيس في صالح اسكو سي لوز يور سيلف تاع امينام اسكو سي بيتبول تاع بوبا ولا وايلد وايلد ويست تاع ويل سميث. Vas-y, répète les propositions. Lose Yourself تاع امينام بيتبول تاع بوبا ولا وايلد وايلد ويست تاع ويل سميث. D'accord. بالك ويل سميث واخا Exactement. Real fun. Ok. Donc le morceau اللي خرج featuring مع دروهيل la bande originale du film du même nom وقالها في انترفيو ديرها واحد لاشين سموها كومبيني عندهم واحد الكونسيبت سموه ترو ستوري سيتي en 2019 et وقال aussi qu'ils se sont très proches في الموسيقى de Seth Gecko, Karis, Booba et Nas. Ah oui, c'est pas rien. D'accord. C'est pas rien. Voilà, grosse référence. Voilà. ونكملوا هذا الجزء الاول تاع واش لا كولتور بالسؤال رقم 5. Exactement. Donc تاني c'est un artiste que Mourad يبغيه بزاف, c'est Mac Miller. انتوما لا ما شريكي المرحوم شحال عرفت كيما شريكي عشق دار صوالح بيزار الله يرحمك. Voilà, qui est mort le 7 septembre 2018. Donc, exactement. Quel est le premier pseudo artistique de Mac Miller? غادي نعطيك ثلاثة تاع لي بروبوزيسيون. Est-ce que c'est Kid Miller? Est-ce que c'est Easy Mac ou est-ce que c'est BD? Kid Miller, BD ولا Easy Mac. Easy Mac تكتب EZ. D'accord. هذا Mac. D'accord. EZ Mac. Easy Mac. شحال ولا BD. Kid Miller, Easy Mac ولا BD. وقيلا ايزي ماك. Yes. Vrai fan Mac Miller alias Easy Mac كيبدا هو اللي de la ville de Pittsburgh. D'ailleurs la place il y a une placette البارك اللي كان يريبيتي فيه كان يريح فيه مع جماعته كان يدير سكيت بورد تماك وكاع. il a été nommé عاودوا سماوه ولاو Mac Miller Park. Ok. Donc pour un peu نعطيكم un peu l'historique. Donc Mac Miller a publié le mixtape الاولى تاعه سموها But My Macking Ain't Easy en 2007 sous le nom de Easy Mac. كان عنده غير 15 ans. ومن بعد il a fait partie d'un groupe سموه The Ill Spoke avec un autre rappeur de Pittsburgh اللي هو BD اللي بيتكون اسمه اللي هو كان صاحبه. Où ils créent How High, leur première mixtape en duo en 2008. Excellent Mac Miller, d'ailleurs, il est beatmaker, il a un pseudo. Oui, c'est Fisherman. Smith. Larry Fisher, non? Larry Fisherman? Ou Larry Fisherman, gars, d'accord, واقع. Mais Fisherman sûr, Fisherman sûr. C'était son pseudo تاع beatmaker. Et gros potentiel. زاد الفيتورينغ تاعه مع شون برايس مع رابسودي سي دي كاع شوف كاع فاليداوه surtout شون برايس انا خلعت pourtant il est difficile شون برايس oui صامت il est trop bon انا التاليه la dernière image que j'ai vue dernièrement تاعه c'est qui دخل surprise في الكونسير تاع comment il s'appelle le membre j'ai oublié comment il s'appelle صاحب كندريك لامار في الجماعه تاع كندريك لامار
comment il s'appelle شكون هذاك اللي يدير الماسك بزاف كيسموه Oh là là, j'ai un trou de mémoire. Ouais, peut-être, ouais, c'est un truc comme ça. المهم دخل كان يرابي لايف وقاعد دخل دار شويه هول وراح. اما بور دير باللي ماك ميلر زعما كان فريندلي كان فري زعما تاع كان ايزي ما كانش با بريز دو تيت يدخل اليز وكاع فاهم سيتي فريمون كيلكان اللي كان محبوب ضرب بزاف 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 غاشي. الله يعطيك الصحه مراد اوديه 5 sur 5 ما كاش زعقه ما كاش وكاش اللي دارها زعما خليه جو بونس كو ان ولا دو انفيتي داروها مي لا لا فوالا Je suis un gros fan de rap ou hip-hop. Ah ouais, c'est pour ça qu'on t'a invité. Justement, en parlant de gros fans, دروك ماذا بيك تشاركنا وتبارطاجي معنا ياسين مراد وديا التوب 5 تاعك شنو هما بالنسبه ليك لي 5 زارتيست سولو ولا جروب ولا في الراب لي جوت لي بيست اوف اول تايم اللي خمسه اعطيني 5 اسماء. صح. الاول كاين كاني ويست. كاني ويست اوكي كاين ماك ميلر اللي كنا نهضروا عليه. كاين واحد اللي نسمعوا بزاف في هذا لو مومون سي اميني دار البوم وي بوش اميني وي بيان سور نعطيك 3 كاين واحد دارنيامون ماهوش يدير بزاف راب مي عرفتي على الكرياتور وي بيان سور جونغ عنده دي زالبوم بزاف شابين فوالا ربعه طلعوا ذكري اخر الخامس امينام اوكي امينام 5 جوي توب 5 يعطيك الصحه داكور دونك كايني ويست هضرنا عليه كبيرتينا ديجا كايني ويست سي الهبل تاعه سي ان جيني بزاف مهبول مي زعما كايني ويست بعته ملي كان زعما طري سولفول وطري بروش دو موز داف وجماعه في نيويورك وكاع ولا غير ديرنييرمون شي ديرنييرمون عندها واحد شي عام ولا عامين اكثر اللي تانتيريسيت لي بروجي تاعها ولا ديسكوغرافي تاعها دونك ستفت كل شيء عاود سمعت كل شيء ما كوليج ما كوليج دروب اوت حتى الالبوم تاعها تتولى هذا داكور دونك ليفولوسيون ميوزيكال تاعه ما شوكاتكش باسكو هو كان هو تبدل بزاف هو طري بوم باب طري دي سامبل سول ولا امون افي في لي ديرني سون تاعها ولا الحفايس جاز ولا فاهم كون يي برودوي بور لي زوت كوا نو مي في الالبوم تاع جيزي سكين كاين بزاف ميم اللي قبلها هي كاين بزاف لا ميلودي بارابور كي سويتش كاريمون في يزيس هذاك واه يزيس واه صوالح عزيزه دونك بالنسبه ليك انت باسكو بزاف الناس قالوا بلا شكلوا منا هذه صوالح تاع ليغليز وكاع خاطي وكاع انا بور موا بنتي ماشي خاطي كان انسبيري من هاد الحفايس واه وي جيزيس وولك وكاع جيزيس وولك ديجا سي بارمي لي بروميير رابور اللي دار صون على صوالح نيشان دي زيكون ريليجيوز ديرنييرمون شفت واحد لانفو ما كنتش عارفها هو يلا روبري تاع يلا روبري ان سون تاع لورينيل وي في الامبلوك تاعها وي et comme il n'a pas eu les droits, déplaçant حتى نيويورك ولا يا نيويورك يا سان فرانسيسكو والله المهم ديبلاصا لها باش تعاود تحط جاب استوديو تاعها تعاود اي قصحت له واه مولوريني المعروف هذا القاسم قصحت له باسكو جو بونس كو كانت في بيريود شويه تاع بال تاعها اي دونك il a pas pu utiliser le sample ni l'enregistrer donc بعد جات il a fait appel à une autre chanteuse سيلينا جونسون وهي اللي لا روبوزي وانا كنت حاسب من البكري باللي سيتي لوريني alors c'est سيلينا جونسون داكور دونك سي il y va quoi ولا لا سيد ما عندهاش مشكل اوكي كايني ويست بون ماك ميلر المرحوم هضرنا عليه ديجا اون لو ريغريت با فيغ لا دروغ لي جون لا هو كان يعشق وزاد كان في بيريود تاع دروغ دور وكاع ومنا دونك كملها فريمون منتال هيلث هذيك مش بونس با هي قلت نو لا باش كي يتي مال كي يتي با تري فور مونطالمون وكي تزيد فيها تزيد فيها هذيك واه صحيح راح فيها كاع مي بون فوالا ان ارتيست كون اوري فولو entendre encore un peu plus ومن بعد on avait parlé de Aminé voilà les projets تاع توال انا نسمع خطرات نسمع جو سي با كيل لو ديرني بروجي تاعه
مي شويه ثاني امبرسيوني انا ثاني بار اميني جو بونس كو غادي نسمعوا به باسكو داير البوم شباب بزاف اللي اسمه ليمبو هذاك الالبوم تاع انا كاع لي سينجل اللي خرجهم كاع جو سي اوكي وي انا كاع كل ما نسمع سينجل انا ما سامبارل هذيك الموسيقى شغل كوميدي فرحانه بصح بون انا جو فو رجوان با توت افي وعلى بالي انت باسكو توب 5 يليق زعما تاع واه جوستومون انا شغل بالك جاي بالك جاي بصح اسكو في ميزك انت هذا اميني غادي يخلد ميم لي جينيراسيون ابري اسكو غادي ياثر اسكو شغل قلب موازين الهيب هوب كيما ايمينيم قلبهم كيما كاني ويست عليها في توب 5 عليها في توب 5 شغل فوالا انا كونت tu me dis Kanye West je te dis oui quand tu me dis Eminem je te dis oui quand tu dis Mac Miller plus ou moins بوسيبل نرومبلاسو بالاخر الفا 1 الفا 1 تاع لونتواج على ديرنيير ميكس تايب تاعها elle est terrible ما عجبتكش elle est terrible elle est دون دادا ميكس تايب فوليوم 1 شباب بزاف مي سا ديبون كل واحد كيف عجبني في هذا المورسو سي رار سا ديبون كيف كل واحد كيف يريسيتي الموسيقى فرضوا انا لي سون تاع لا في ولا سا مبار با كاع داكور نسمع مي سا مبار با تعطيني حتى ايفيكت انا حاجه اللي فيها ايتيكيت تاع هارد كور ولا تاع الطريق ولا سا مبار با باسكو جامي ما عشت هذو الحكايات و جو بونس جامي ما غادي نعيشهم سي مي سي ان رابر كيما ماك ميلر اللي يهضر على لامور ولا عفاك ما سا مبار لا بونس كل واحد كيف سي سور نو سي سور ça dépend de la personnalité سي سور داكور وكملنا زدنا من بعد هضرنا على مور اميني هضرنا على قبل ايمينيم قلنا طايلر دو كرياتور راه يولي بزاف في لي ديسكوسيون طايلر دو كرياتور في ليميسيون ان توكا فواشا يولي بزاف انا قلت لهم ديجا باللي يكون ثقيل عليا دي فوا بصح كي نحط ودني زعما نفيق بالجيني تاعها شويه سي ان جيني et je produit هو ثاني produit le dernier album تاعها برودويزاه كومبلي ميكساه برودويزاه كومبلي وحده فاهم كان حتى واحد سيتي ان غران فان دو ام اف دوم وي ثاني كي نوزا كيتا هضرنا عليها ديجا الله يرحمه il était كاين واحد لا فيديو تاع يشوف ام اف دوم سي ولا نقز نقز في باك ستيج تاع كونسير تاع حافظ كاع ورا ام اف دوم فاهم سي لو رابور المفضل تاع لي رابور المفضلين تاعك وي طايلر دو كرياتور تري بيان وكملنا ايمينيم بي عطينا كلمه على ايمينيم تشوف علاش باغ اكزومبل لا باسكو كل واحد وعلاش يبغي ايمينيم انا كنت باغي نقول بدون حوار بصح با فاس راب بوسيبل هو اسبيراني داكور لا تكنيك واه نشارك دونك من داك شريكي يخرج من البيت يديكالي من البيت ابري في لافا يركب في الطون ما عندناش مشكل يروح يضرب تحويسه مع داك يضرب تحويسه يخرج من البيت نورمال يعرف يولي وي تو سا سي ميتريزي سي ميتريزي جو بونس ثاني كو il a imposé le respect باسكو بزاف قال لك زعما you can't fight in you can't fuck with him you can't fuck with him fuck with the Peaky Blinders et techniquement il est très fort c'est un gros bosseur ويخدم لا واي بون كندريك انا جيزي توجور نديرها في التوب 5 تاعي توجور نيزيتي باسكو pour moi c'est un très grand mais bon voilà je me dis que Seyd ça fait 15 ans il est dans le game un truc comme ça كاين واحد اخرين يميريت شويه mais pour moi voilà il est في التوب 5 كيلبي فوالا انا كندريك انا شوف انا توجور نقولها لهم هذيك يكونوا مريحين D'ailleurs, je salue صاحبي Xenos. اللي نحكيها لها بزاف. Si j'étais un découvreur de talent, زعما إلا كنت في بلاد كيما أمريكان ونروح نشوبي لي طالون، كندريك صافي لونطون قلت لهم غادي يطرطق. صافي لونطون قبل الميكس تايب تاع مات سيتي مات كيدو قبل كاع جي اونتوندي اون فيوتورين جو مي سوي دي سو ميك اي فرونشمون شحال من خطره ماشي باش نشكر روحي شحال من خطره نقول هاد الهضره وشحال من خطره راتي طرطق. غادي نشهد لها غادي نشهد لها باسكو جو سونتي كيك شوز دو كومبليتمون ديفيرون وكندريك il est très différent même si ça fait 4 ans ما خرجش البوم 3 ans 4 ans الثاني 4 ans لا 2016 تالي 2016 دام دام
3 ايوا بون 3 4 ما خرجش البوم مي كاع هكا سا ريست والله لان دي زارتيست لي بلو بروليفيك كيما يقول لك. الله يعطيك الصحه مراد البارطاج هذاك اللي شاركنا في لي زارتيست بريفيري تاعك التوب 5 تاعك و5 على 5 ثاني في الكويز قليله هذه حبه قليله نفوتوا دروك عجبتني بزاف لا ديسكسيون مع مراد ونفوتوا تو سويت نزيدوا نهضروا في الركن ابار سو ليتس جو. ايوه